ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وسعادة يا رب. بصوا النهارده انا قررت اعمل لكم سلسلة فيديوهات حلوة قوي عن حاجة طبيعية هنستخدمها لبشرتنا وشعرنا. تعالوا نشوف ايه هي. هنتكلم عن ايه بقى النهارده؟ عن القرنفل. القرنفل حلو قوي ومفيد جدا خصوصا للشعر. انا هقول لكم مفيد ازاي للشعر في فيديو تاني، بس النهارده انا هقول لكم على حاجة خطيرة بجد هو بيعملها. هو بيتقل شعر الحواجب جدا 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 جدا. في خلال ان شاء الله شهرين او 3 باذن الله مع الاستمرار كل يوم بالليل هيتقلها. هنستخدمه ازاي بقى؟ بصوا، هنجيب القرنفلايه، هجيب واحده اكبر. تمام. وبعد كده بالولاعه هولع في راس القرنفل. اتحرق. استنوا اجرب اولعها تاني عشان ايه، انا حرقت صباعي مش القرنفلايه. اهم حاجه بصوا هو بيطلع كده شراره، فادي بس تاتش كده ان هو ايه على ايدك ان هو برد. هنعمل ايه بقى على الشعرايه؟ وهنتقل بيها بالقرنفل كل يوم بقى بالليل على كده. وفي طريقة تانية ممكن نعملها، ممكن نطحن القرنفل. هنسخنه الأول كده شوية على النار، وبعد كده هنطحنه في المطحنة ومع شوية زيت خروع، وكل يوم برضو بالليل وهنحطه هيتقل حواجبنا جدا. وعلى فكرة احنا ممكن نستخدمه كاي برو او مصحح حواجب برضو بنفس الطريقة اللي انا قلتلكوا عليها. يعني ممكن ما تستخدميش اي برو خالص او تشتري اي حاجة من بره، ممكن القرنفل يغني عن الكلام ده خالص. فبجد جربوها هيعجبكم قوي. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير للفيديو. باي باي.